السلام عليكم. Good evening, this is Reem speaking. How can I help you? مساء الخير، ريم معك، أساعد حضرتك إزاي يا فندم؟ يا فندم شو شايفتيني ختيارة ولا مسترجلة ولا في طالع لي شوارب؟ ايه كم شعرة يعني، بس يعني لساتني جماله كمان، فكرتيني شاطومة وشرنة ونورية وشرجوحة؟ لا خالص، والله مش ده القصد، احنا بمصر بنقول كده بس. ايه ما تواخذينيش يا حبيبتي. بصي يا روح ام تحسين، انا عاوزة هيك شاليه تكون على هالبحر، اطلالة بحر جمال، يعني هيك شي في الصبح البس له لعمك التحسين الكمبلزون شيتي هيك يزحط عقله، يغني لي سكر محلي مرشوش على كريمه. وكمان أكيد. استني لك لا تنفس علي شوي. اتفضلي. بدي كمان هذا اللي هيك اللي بقلب الحمام هيك اللي ببقبق هيك، هذا المجوزي اللي ربه. ايوه ايوه مشان هيك نطلع حضرتك. مشان نطلع انا وعمك التحسين من البحر، نعمل ريلاكسيشن انا وياه، عرفتي كيف؟ اكيد يا فندم. طب انت حضرتك تحبي سويت ولا برايفت فيلا مع بول؟ لا يعني هلا انا بدي هيك غرفه مميزه، بدي اجهز له كل اشكال الراحه النفسيه يعني لعمك ابو تحسين، بركي بيطلع معه شيء شوكولاسي، يعني قصدي مصاري، يعني عرفتي شو قصدي؟ اكيد يا فندم. طب انت، نحن عندنا تو اوبشنز هير. نحن عندنا سويت بيجي سنجل، وعندنا برايفت فيلا هي بتيجي مع بول. اوكي يا فندم بقول لك عندنا تو اوبشنز، خيارين. اوكي الخيار الاول اللي هو يجي سويت ودي تيجي سنجل، والخيار الثاني اللي هي برايفت فيلا وتيجي مع بول. يبليني بيت لي اذا فهمت شيء. ايه يعني هلا بدي الاسعار، انا يعني قديش انا بدي ادفع انا وعمك ابو تحسين يعني بهالليله؟ تمام. حضرتك سويت $500 والبرايفت فيلا مع بول تيجي $900. شو $500؟ والله ما قال له على عم ابو تحسين، عمك ابو تحسين $500 لينشأ نصين لحتى ما بأي وبناب بيروح فيها. شو عم تحكي انت؟ مشان الله راعينا زبطينا، شو هالحكي؟ اعملي لي سكره انا وعمك ابو تحسين، والله الك فينا حسنه يا خالتي. يا والله يا فندم الاسعار دي اسعار ثابته ومش من عندي، وحياة ربنا انت جدعه وكان نفسي اساعدك، بس مش بايدي الموضوع ده والله. ان شاء الله. والله ام تحسين انا هيك محرومه، لا دين ولا دنيا ولا بسط، مشحره ومدري شو. ربنا يفرح قلبك يا روحي، انت جميله جدا وانا حابه اساعدك، بس والله الموضوع ده مش بايدي. حبيبة قلبي. طب ليكي هيك اذا لقيتي لنا شيء هيك رخيص كويس، مثل عنا هون الشاليهات، يعني شوية بق على شوية ناموس، الجردون طوله مترين، مو فارقة. ليكي انا كل شيء يعني صراحة انه هيك يعني تكون الفارقة قد الزرافة ما عندي مشكلة، بس المهم هيك انا وعمك ابو تحسين نطلع هيك نتنغنش على البحر. حاضر يا فندم، حاضر، من عينيا الاثنين. شكلي آسان شاء. اي حاجة ثانية يا فندم؟ لا يا روحي باياتو، يا روحي باياتو. باي. باي.